الخانم الإنجليزية بعد ما ترخص لي يا أخويا شيخ محمد تكون حليلة لي على سنة الله ورسوله. من وين طلعتيلي؟ وين كان حظي مخبى؟ كنت أخاف على مجول من زينة وفضة وهدلة، هتاري المخبى أعظم. مين انتي؟ مين انتي؟ أريد أفتهم. سعلوية؟ جنية؟ أميرة مثل ما يقولون؟ إن كنت أميرة وإيش جاب حالك لحالنا؟ وإيش اللي يلمك على الشيخ مجول؟ وإيش اللي يجيب الإنجليزية على ابن العرب؟ ها؟ إيش جابك عليه؟ أنا أدري إن لسان الشيخ مجول يرطم بالفرنجي، لكن شلون قلبه يرضى وليفة غريبة غيري؟ مجول وليفي، حليلي، حبيب قلبي وأبو عيالي، ما أحد يقدر ياخذه مني، تفتهمين؟ ما أحد. وما تقول تفضل لضيفك؟ مبارك يا شيخ. بارك الله فيك يا شيخ فارس. مبروك العرس يا شيخ. يا هلا، بارك الله فيكم. مبروك العرس يا شيخ. بارك الله فيكم، عقبال عند اولادكم يا هلا. هلا هلا. هيا يلا تفضلوا تفضلوا. يا هلا يا هلا. اقول يا هالربع، الشيخ مجول ما هو خوي الواحد ابن امه وابوي، لا، الشيخ مجول ترى هو اخوكم وابنكم، وحنا لزوم اليوم نحتفل بيه مثل عرسه الاول وازود. ها هي شيخ، هي شيخ، ترانا ما نقصر. تسلم يا مزيد. الشيخ مجول غالي ومقامه عالي، لكن وش هي سالفة العروس؟ ايه الخانم الانجليزية يا هالربع بنت امرة، ولها شان كبير كبير عند ربعها، وهي اختارت انها تعيش بيننا وفضلت عيشتنا على عيشة القصور بديرتها، ولان الشيخ مجول اختارها حليلة الله حنا لزوم نقبلها ونكرمها. هي على العين والراس، لكن الخانم ما هي صغيرة وحنا ما ندري عنها شيء. وش العلوم اللي تريد تعرفها يا مزيد؟ يعني هي بكر ولا ثايبة ولا رملة، حنا ما ندري. اسمع يا مزيد، أنا الحين رخصت لها ولي وليها بزيجتها من أخوي، وما أريد أسمع بينكم يا هالربع غير كلها مش طيب. زين؟ الكلام الزين يا شيخ إنها صارت حليلة الشيخ مجول وكرامتها من كرامته، واللي عنده هرج ثاني تراه مردود عليه. بارك الله بيك وبرايك يا شيخ فارس، بارك الله بيك. مبارك يا شيخ. الله يبارك فيك يا عم. الله انك تسلم يا حمد. الله الله يا شيخ. تسلم يا عقاب. ما شاء الله ما شاء الله، عيني عليك باردة. بخير ان شاء الله. تسلم العقبة للعايزين من عندكم. الله يجعلها هدوفة خير عليك يا شيخ. امين يا رب العالمين. يا رب العالمين. تسلم يا اخوي، الله يسلمك. من يدك يا عابد. يلا يلا اكحلك طول العمر، اكحلك. ما شاء الله ما شاء الله. عزت عزت يا عابد، عزت. مبارك مبارك. يبارك بيك يما، يبارك بيك. يا هلا يا هلا يا هلا بالربع، اهالي وخلال. ما شاء الله ما شاء الله. عزت عزت يا عابد، عزت. مبارك مبارك. الله الله الله، محروس يا شيخ، محروس. خذ من عندك يا عم. تسلم يدك يا عقاب. تشوف منها كل زينة يا شيخ. تسلم يا شيخ فارس، تسلم يا اخوي. وخلان، العرس عرسكم ومجول بيكم فرحان. عروستنا زين وكحلها وفا وعرفان، الله يحرسهم ويخلفوا للعشيرة بنات وعجيان. لا، مو انت اللي تفرحين بيها. يعني ما يشوف مجول؟ اي اي الحين تشوفينه هسه، من بعد ما تتزينين وتجهزين ناخذك عنده. لا بالله، لا بالله ما أبقى يا مجول بعد يوم واحد أتفيا بظلك. يحرم علي زادك ورفقتك، يحرم علي عشرتك والعيش يمك. ليته مبارك إن شاء الله. مجول، امسك يد حرمتك يا شيخ. يا مستورة، وش ما كانت ملتك أو لسانك، أنا الحين ولي أمرك وأسألك، تقبلين الشيخ مجول زوجا لك على سنة الله ورسوله؟ تفتهمين علي؟ أقول زوجا لك. أقبل. زين، الحمد لله. يا شيخ مجول، تقبل هذه الحرمة اللي اسمها شيخ محمد الخانم الإنجليزية؟ تقبل هذه الحرمة الشيخة أم اللبن؟ تقبلها حيلة لك على سنة الله ورسوله؟ اي بالله أقبل. زين، والحين أرخص لكم زوج وزوجة على سنة الله ورسوله، ريتها الخلف الصالح والخلف الزينة. عيني ما تشوفك بعد يا مجول، ولساني ما يلهج باسمك. كيف قدرت تحرق القلب المتولع بصورتك؟ شلون قطعت حبل الود اللي كنت ارخيلك؟ كيف تريدني ابقى رهينتك وريحة حرمة ثانية تملى خشمك؟ شلون تريدني أصلي نار بيتك وربي ولدك، وانت كسرت قلبي وطفيت نار روحي؟ أرجع أهلي ذليلة ولا أذوق ذلك، وياكلني وحش البراري ولا تاكلني الغيرة عليك. حيا الله بالجميع، عقبال على الدولات. هلا يا هلا، يلا حيك يا مزيد، يلا حيك النشمي. هاي مزيد، بارك فيك. يلا حيا مزيد. ألف مبروك يا شيخ، بارك الله فيك. إن شاء الله تشوف على وجهك. شوف حنو صابيعك. فرحانة يا شيخة أم اللبن؟ الشيخة أم اللبن؟ اي هذا هو الاسم اللي سماك به أخوي الشيخ محمد. الحين هذا هو اسمك، الشيخة أم اللبن. لبن؟ لأنك بيضاء مثل الحليب. لكني لست بيضاء تماما. بالنسبة لنا أنت أكثر بياضا من حليب النوق. وشباب العشيرة الحين يحسدون صباحي قبل مساي. لكني أود أن تغمرني شمس هذه الصحراء حتى أصبح مثلكم تماما. عندها سأبحث عن امرأة بيضاء لا تظهر إلا في ضوء القمر. وهل يمكن أن تفعل هذا بي؟ إني أعذر ما بك. هل صدقت أنه يمكن أن أتركك من أجل امرأة أخرى؟ لقد حدث هذا الآن مع مستشا، ولا شيء يمنع أن يحدث معي في يوم من الأيام. إني أحبك يا سيدتي، إني أحبك، ولا يوجد امرأة في الوجود تستطيع أن تأخذ قلبي بعيدا عنك. وأنا أصدقك الآن، ولكن إن حدث ذلك في يوم من الأيام وأحببت امرأة أخرى بيضاء أو سمراء، فلا تجعلني أراها ولا أسمع بها. هل تستطيع أن تعدني بذلك؟ هل تعدني أنه لن يصيب قلبي إلا مطر السماء؟ وش السالفة يا شيخ مجول؟ يوم فرحك الأول يا أخوي بقينا 3 أيام من ده العيشة جوعان، العيشة جوعان، إلا ما بقى حدا بالديرة إلا وكل من زادك. إي بالله. وش قصتك اليوم؟ تريد أموت من الجوع يا أخوي؟ يا شيخ محمد خسل جوع، خسل جوع يا شيخ. تفضلوا. تفضلوا يا جماعة، تفضلوا. يلا يا الربع، يلا. هلا ورحب. تعال يا ولد بالمي، تعال. تفضل يا شيخ. تفضلوا يا جماعة، تفضلوا. يا شيخ فارس. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يصير. تفضل، تفضل يا شيخ. تفضل يا الربع، يا هلا ورحب. حياك الله، حياك الله يا شيخ. حياك الله. تفضل يا جنتنا، أهلا وسهلا، تفضل. تفضلوا يا جماعة، تفضل. هلا هلا. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا. بسم الله. قرب جاي يا جماعة، بسم الله. قرب جاي. يلا يلا. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. طيب عروستك يا شيخ. تفضلي يا شيخ. لا يا خيا، ما بلزوم، ما بلزوم، ما بلزوم. تامر يا شيخ. يا ذكر الله. صح صح يا شيخ أم اللبن. بسم الله. يا زين يا شيخ، زين. يلا. يا هلا يا هلا. هل تسمحين لي أن أقود هودجك هذه الليلة؟ إلى أين نسافر الآن؟ ليس إلى البعيد، إلى هناك حيث خلوة عرسنا. سنكون بعيدين عن العشيرة الأيام. وحدنا؟ نعم، حيث لا يرانا إلا القمر. وهذه النجوم التي تلتمع، هل تعتقد أنها ستغمض عيونها؟ لا أعتقد أن أحدا سيغمض له جفن هذه الليلة. شبيتش يا مزيونة؟ عليش ترتجفين مثل الطريدة اللي وقعت بين مخالب الحر؟ أني ما أكون ليك إلا ستر وغطا، ويدي ما تكون عليك إلا أرحم من يد أمك. تراني الحين حلالك وهلي هم هلك، لا تبكين وتتحسرين. ترى ما يلزم هالعيون الحلوة من الدمع يغسل كحلة، وهالوجه الضاوي مثل القمر ما أريد أشوفه إلا يضحك لي بإذن الله. هل أنت خجول يا شيخ؟ إن لجمالك سطوة علي. إن هذا الجمال هو ملك يديك الآن أيها البدوي، مثل كل شيء على وجه هذه الصحراء. كنت دائما أشعر نفسي كالطائر الحر الذي يحس أن كل شيء يمسحه ظل جناحيه على الرمال هو ملك له، ولكني الآن خائف. خائف؟ وهل حقا أن الصقر الذي أحببته يخاف من أي شيء؟ لقد علمتني الصحراء أن الظمآن حين يرى كل هذا الماء يكون سرابا لا يزيده إلا عطشا. إنني لست سرابا أيها الرجل، أنا كل الماء الذي يطلبه عطشك، وأنا كل العطش إلى ماء حبك. فلتأتي إلي أو آتي إليك. صبحش بالخير يا عمتي. صبحك بالخير يا ولدي. حول، خذ من هالعيش. كتر خيرش يا عمتي. صحة. ايش بيك؟ ايش جرى على راسك يا بنيتي؟ ايش بيك يا بنيتي؟ ايش بيك؟ يما يا روح امك انت، ايش بيك؟ يما. ايش بيك؟ وكلي الله يا بنتي وبلالك هالروحة. امي بوس رجليك اتركيني روح. طيب شو اخذك هلا لحمام السوق وانت لساتك نفسها؟ امي والله العظيم، والله العظيم وحياة القرآن اذا ما تركتيني روح هالمشوار لذب حالي انا والبنت من فوق لتحت. بك بعمرك يا بنتي شفتي مرة حردانة بتترك البيت وبتروح مشاوير بدون اهلها؟ طيب خديني معك. امي الله يخليك اتركيني روح هالمشوار، والله العظيم بروح وبرجع اوام ما بطول، ما حدا بيحس بغيبتي. طيب وليش اخذ البنت معك؟ الله يرضى عليك يا بنتي لا تجننيني. لا تخافي يا مو، لا تخافي، بروح وبرجع اوام ما بطول. طيب بركي اجى جوزك سأل عنك. جوزي لو بده يجي كان اجى من زمان يا مو. دعيلي دعيلي الله يسامحني يا مو. درية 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 ارجعي يا درية ارجعي. سامحيني يا بنتي، أنا مظلومة مثلك. يلي ظلمك ظلمني، ويلي ضيعك ضيعني. انتي بنت قلبي وشقفة من روحي، بس شو بملك من أمري إذا كانوا كسروا قلبي وخنقوا روحي؟ سامحيني يا بنتي، سامحيني. تعال تفرج يا سلام، تعال تفرج على الفن التمام. لا من العشية بطلناها واليوم شغلتنا ضرب الحسام. هالشبرية هيك كانت لجدي ابو الفوارس، كان يعمل هيك طير 10 تنفس، يعمل هيك طير 10 تانيين. واليوم محسوبكم رح يبلع قدامكم هون ويقول ما شفت شيء. شو بده يقول؟ ما شفت شيء. تعال تفرج على الفن، تعال تفرج على البطولة، تعال تفرج على الساحر اللي بيبلع الموس وبينفخ النار. قرب على الساحل بيبلع الموز وبطالع النار من تمه، وبدق البسمار براسه، بكسر الحجر على صدره، بيقول ما شفت شيء. شو بيقول؟ ما شفت شيء، ما شفت شيء. انت يا بضاي بتقدر تبلع الموس؟ قلي بتقدر تبلع الموس يا بضاي؟ فشرنا يا انا بدون شيء بالع الموس على الحدين. اهلا وسهلا يا خانم، زارتنا البركة. الله يسلمك. شو الظاهر معجوقة عندك بالجواني؟ هو صحيح الحمام مو قد المقام، بس رح أعطيكي مقصورة تسرحي فيها وتمرحي على كيفك. الله يسلمك يا رب. تفضلي يا خانم. ربعية ذهب؟ بس هذا كثير يا خانم. هذا ندر. وليش الندر؟ لأني خلفت صبي. الله يخلي لك يا رب، إن شاء الله بيعيش بيربى بدلالك. ما شاء الله مثل البدر. ألف مبروك يا خانم، الظنا غالي، ولو إني صرت جايبة 5 بطون وكلهم ويلات وما حدا داري بحالي، ومالي ملاقي حتى خبز الشعير لجلقوتهم. بعين الله. أنت من وين أختي؟ أني من جنوب الشام. أنت كمان خلفتك صبي؟ المسكين أضحى يتيم قبل ما يطلع الدنيا. أيوة. خدي هدول يا أختي. شنو هذه؟ هاي كمالة الندر. كنت نادرة لابني إنه مرة غريبة تحممه أول ما يولد، وهي أنت طلعتي من نصيب ابني. أني؟ إيه أنت. خديه حمميه وأنا ناطرتك. بس أني وبيبي مو قد المقام يا خالي. لياتنا خلقت الله يا أختي. دخيلك ديري بالك عليه. لا ينشغل بالك، أحميه وأرجعه سالم غانم. وينك؟ حطي بعيونك. بعيوني يا خانم. خير إن شاء الله، بكي شي خانم؟ وهلا محسوبكم رح يبلع الموس قدامكم مشان نشوفوا بعينكم، تحكوا لقرايبيكم وجيرانكم. بس قبل ما نبلع الموس رح ورجيكم الساحر العجيب كيف رح يحول هالأرنب لحية برية. دمعة مي زكاة عيوني. تكرم عينك، رح جيب لك أحلى طاسة مي بما زهر. شو يا؟ وين خبيت الشبرية؟ وين المراجل؟ فولون؟ انت لازم هلا يبلع سكين. انت بيقول انه يبلع سكين، لازم يبلع سكين. فايت على عرضك يا سيدي بلاه. فولان، انت يبلع سكينة ويروح معنا على البوجك باشي. صبية ومانها ولد. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. أنا قلت له اسمع أمير لاي، أنا بيشتغل عندك طباخ على الشباشي، بس يرقص؟ لا، هذا مستحيل. الله عليك يا فرنجية، إيه كنت ترقصي له شوي. يا يا يا، شو هالحكي هذا من الخير؟ شو ترقص له ما ترقص له؟ أعوذ بالله. شو يعني لأنه أنا مرة لازم بيرقص؟ لو كان عند أميرلاي طباخ أشي بشوارب ممكن يقول له فلان ارقص. الحمد لله اللي الله خلقنا نسوان حتى لو بدنا نرقص. يبعث لك حمى يا سرنوة، بدك ترقصي، هذا اللي كان ناقصك. أنا ما بيعرف يرقص حتى لو كان بيقبل. أنا بيعرف يطبخ، ينفخ، يودب سفرة أحسن من 10 طباخين. كبار عائلات في اسطنبول كان بياكل من تحت إيدي أنا. يا ريتها ما تبلى الفتلة يا فرنجية، يا ريتها ما تبلى. شو فتلة ما فتلة؟ قلت لك أنا ما بيحب يشتغل رقاصة. لكن شو بيحب يشتغل حضرتكم؟ حربشي؟ لا، أنا بيكره حرب كتير. حرب أخذ أمه وأخوه وأهله وأخواته، شردوا من بلاده. آه من الحرب، آه، هي أصل البلا، هي أصل البلا كله. نص شباب البلد راحوا على حرب الموسكوف، والنص الثاني يا حسرتي راقد وراهم عسكر البوجكباشي. يلعن أبو حرب واللي اخترعه. هداك اليوم سمعت الآغا عم يحكي إنه بدهم يدوروا ورا الفرارية بهاليومين، واللي بدهم يلاقوهم بدهم يربوا فيهم البلد. يوه، الله يهدهم، الله يهدهم، شو افتروا شو ظلموا. إيه ما قلت لكم الحمد لله اللي الله خلقنا نسوان. مين بيسترجي ياخذ النسوان على العسكر؟ يا أدم الخير، يا أدم الخير. نعم ستي، يلا أجيت. يا أم عبدو، أم عبدو، أم عبد الرحمن، دشري من إيدك ولحقيني، حضر النفس ولحقيني، أنا رح طالع لها القهوة. هاي فتحية ضربتني. شو أمي؟ هاي فتحية ضربتني. ليش قتلتي حبيبتي هيك؟ عم بيقول لي إنه أمي ماتت وما رح ترجع. يوه، بعيد الشر، مين اللي قال لك هالحكي؟ بدي أزعل منك. لا تقبريني، لا حبيبتي، ما ماتت ماما، ليكها عايشة وطيبة عند ستك، وبعد يومين بترجعوا مع الببو، ما بدك تشوفي الببو؟ ايه يلا روحوا، لا تتخانقوا. صباح الخير ستي هنية. صباح النور. إنه ضروري كل يوم تتعوقي عليها بالقهوة وتنزعي لها مراقة من عند الصبح. أنا كم مرة قلت لك بدي فيق لاقيكي جنبي؟ ضروري صوتي يصل لآخر الدنيا لحتى تردي علي؟ العفو يا خانم، أنا كنت بالمطبخ عم شوف إذا ناقصهم شيء. هي مو شغلتك، أنت شغلتك هون بمخدعي. ليش جبنا الطباخة الفرنجية نحنا؟ أمي مثل العادة كانوا عم يلتوا بيعجنوا. الله يسامحك يا خانم، أنا بنزل لعندهم لحتى يشغلوا بشغل المطبخ، حتى اسألي أم عبدو. نعم يا ستي، أدم الخير بتنزل لعنا لتعاوننا. خلص خلص، انت شو شغلتك هون يا ادم الخير؟ انا خدامتك يا ستي. انت شغلتك وظيفتي، بدك تكوني جنبي هون دائما حاضرة على الإشارة. حاضر يا ستي. امي، وانا امتى بدك تجيبي لي وظيفة؟ اسمعي هلا، خلصوا الملاحف يا ام عبدو؟ نعم يا ستي، امبارح غسلتهم واليوم نشفوا وركبتهم، بقيان علي خيط الاطلس عدول المخدات. وليش ما خيطتيهم لهلا؟ لأنه يا ستي ندهولي بالمطبخ لعاونوا بحفر المحاشي. والله هالطباخة رح تجنني، إذا أم عبدو بتحفر لها المحاشي وأدم الخير بتفرم لها البقدونس، ليش جبناها لكان؟ عشان تحكي لهم قصص أمي. أمي الله يخليك اسمعي مني، جيبي لي وظيفة، منا بتخدمني ومنا بتساعدهم شغل البيت. منين بدي اجيب لك وظيفة أنت كمان؟ مليان أمي مليان، عم يقولوا إنه الناس برا ما عم تلاقي تاكل. مزبوط، بس ما بنقدر ندخل على السرايا مين من كان، بدها تكون وحدة أمينة ومرباية وبتفهم. أنا عندي وصيفة. شو قلتي يا أم عبدو؟ قلت يا خانم أنا عندي وصيفة. وقلت لهم أنا عندي وصيفة. إيه ودغري خطرت لي لك أمي، قلت ابني حلو ووشه بناتي، بلبسه ملاية وباخده معي لبيت الآغا. شو قلت يا مو؟ شلون؟ شو هالحكي يا مو؟ بسلامة عقلك. شو علي لك أمي شو علي؟ كلهم شهرين زمان وبيمضوا وبتمرق هالغيمة إن شاء الله وما بيعودوا بيدوروا على الفرارية. أمي الله يخليكي، أنت بترضي لي إياها؟ إيه والله لو بدهم ياخذوني على المشنقة أعمل حالي مرة حريمة، أنا أعمل حالي حريمة يا مو؟ أنت بهون عليكي ابنك يعمل حاله حرمة؟ لك يا أمي لا لا والله أنا خايفة عليك صدقني، والله ما يمسكوك أو يصير لك شيء، ما بعرف شو بسوي بحالي، بموت ما بعيش ليوم واحد. بعيد الشر عنك يا مو، بس يعني معقول بدك تاخذيني وتلبسيني أواعي بنت تشغليني ببيت الآغا؟ بتهون لك أمي بتهون، شبك أنت مكبرة؟ إيه اسمع مني لك أمي، هيك ببقى مطمنة عليك وشايفتك تحت نظري، وبعدين أنا خايفة حدا يدز خبر عنك ويجوا يمسكوك. إيه إيه حاكم ولادين الحرام كتار بهالأيام لك أمي، وأنت مثل ما إنك شايفني مبلية بأخوك هالمسكين. لك أمي الله يخليك، أنت الوحيد، أنت الوحيد اللي مفتح عيوني عليه بهالدنيا، والله ما ياخذوك مني بشن بشن. الصبي ما رح يضاين على المي والسكر وانت لهلا ما اجتك الدرة. بنتك كان وشها مثل البدر المدور والولد وشه امي هذا الصبي ابني وابن مدحت، بوس ايدك ورجلك سكري لي هالسيره بقى. يا لقامتي عليكي يا دريه، بلشتي تهلوسي؟ كله هذا مشان يرضى مدحت؟ يضرب العشق وتضرب ايام. انا رح رضع يا بنتي، نشفان حليبك. بجرب امي. قولي على قامتي، هاتي هاتي على قامتي. ما بعرف شو صار لي. يا عليكي امي، يا علي، البنت رح تروح من بين ايدي، جبينها مثل النار. اسم الله عليكي، اسم الله عليكي، لازم يدرى جوزها، لازم يجي مدحت. مدحت هو دواها، صبي وجابت له، شو بده اكثر من هيك؟ بوس ايدك ورجلك جيبي لي مدحت، بدي مدحت يا الله، بدي مدحت. افتح ابواب يا حرمه، تفتيشات على الفراري. يا ربي جاي ياخذوك، يا ربي جاي ياخذوك. افتح ابواب يا حرمه، تفتيشات على الفراري. يا تقبرني يا امي، يا امي، افتح ابواب. خير يا ربي خير. حرمه افتح باب. مين هاد؟ حرمه افتح باب. يا ربي خير خير دخل. عسكري فتش بيت. ليه؟ وليه دخيلك يا سيدنا، بوس ايدك يا سيدنا، والله انا حبيت. ليش فايتين على بيتنا بنص الليل؟ والله انا حرمه ساكنة لحالي وما عندي حدا يا سيدنا، شو بدكم مني؟ حرمه لا تغشم حالك، ابنك ولد فراري مجرم مطلوب، ضرب عسكر انكشاري قتله وهرب من العسكريات. مو صح الحكي، مو صح يا سيدنا، انا ابني ما شفته من وقت ما اخذته. مفهوم مفهوم، انت لازم يقول هيك، بس نحن عندنا اخباريات انه ابنك متخبي عندك هون. تمام افندم، فراري يوك، في ولد بدلاء درويش داخل غرفة. فاخشيناهم فهم لا يبصرون، لا يبصرون. اسمع حرمة، Oh! متى يمكن أن تصل رسالتنا هذه إلى الليدي ديغبي في مضارب العشيرة التي اسمها ماذا كان اسمها؟ عشيرة المسلم يا سيدي. ولكن هل سأراها بعد الآن؟ هوني عليك يا يوجين، بالطبع سترينها يا عزيزتي. وأنت تظنين نفسك حرمة؟ اي وحقها النعمة، هي الحرمة وحنا الزلمة. هريم؟ كيف هريم؟ انت هريم وحنا زلم، زلم. ولك بنتي حاجة تتنقوزي على مجلس الرجال.